تحرحيره مستانسين بها. لا متاعنا هذه. بنينه برشا برشا. بنينه ياسر. تاكل حار ولا جملة؟ معناها انا اخري هذه اللي انت حاططها. Justement هذيك تجي في troisième position. هذيك هي الهريسه نتاعنا التونسيه، واللي يقولوا هريسه تونسية يقولوا هريسه سيكام. بنينه، تعطيك الحرورية، الحرورية تجيك بالسياسه، بالسياسة تتحرحر. لان مازلت في l'agréable، sachant que معمولة بالثوم، ثلاثة انواع نتاع فلفل، الثوم التونسي الفريشك، حاجة بنينه، حروريه باهيه، تمشي وتقوى الحرورية tout en douceur. Douce douce باهيه. الحرورية نتاعها douce، اما استنى، attention، بعد تبدا من الاول هكا douce، من بعد تغدرك، donc سيس روحك. OK. في البنه جوك باهي. الحرورية حارة à retardement en douceur. فلفل وطن القبلي صح. صحيت. السؤال الثالث توا. هنا هي الهريسه عاد نتاعنا هذه. Exactement، في جوك عاد توا. توا جونا. في المحل، في الهريسه نتاعنا التونسية السيكام. هكا. تحرحيره. هذه نغرفوا ولا كيف؟ تحرحيره، اي يغرف ولا شنو؟ حسب رايك؟ بنينه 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 برشا. بنينه سيكام بنينه. بنينه ياسر. بنينه خير من الاخرين. كي تبدا حاجة تلقاها الهريسه مستانس بها، بعد تستنسل، pas de réaction كيما تحس الاخرين. في zone de confort، حروريه. وليت حومه. مستانسين بالحروريه، توزويز باهي. في بالك احلى وحده فيهم شنو هي تقول؟ هذا. هاي هاي. الهريسه. والله بنينه، والله والله والله. أبن واحدة. اعز وحده وتتماشى مع طبيعة التونسي. على الاخر على الاخر. والله فهمتنا. ثوم. فهمتنا. ثوم والثلاثة. هذه جعجعه وشويان pour rien عليه.